واترك البحر رهوا. رهوا يعني ساكنة. اتركه بعد ايش؟ بعد ما ضربوا. وهذا يدلك على أن قصص القرآن ما فيها تكرار، وأنه في كل موضع تأتي قصة فرعون مع موسى تجي بلقطة جديدة، تجي بمعلومة جديدة ما كانت موجودة في المواضع السابقة. فهنا قال الله عز وجل واترك البحر رهوا، اترك البحر ساكنة. متى يتركه؟ بعد ما ضربوا. لأنه موسى عليه السلام لما قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن يضرب بعصاك البحر. هنا موسى واثق من ربه، لأنه اللي قلبها حية يستطيع خليها تسوي في البحر ما تسوي. فضرب البحر فانفلق البحر. فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا فكان كل فرق كالطود العظيم. شفتوا إعصار تسونامي؟ شيء سبحان الله، وهي تجري في موج كالجبال. سبحان الله. البحر سبحان الله صار في الوسط طريق يبس بضرب العصا، والموية صارت جبل جامد، السائل تحول إلى جامد. موسى عليه السلام مشي. أي إنسان في مكان موسى أول ما يعدي الشط الثاني من البحر إيش حيسوي؟ بيضرب البحر عشان لا يجي له فرعون، ما يبغى فرعون يلحقه. قال الله له لا تضربه، سيبه زي ما هو، اترك البحر رهوا. ليش؟ إنهم جند مغرقون، سنغرقهم، بس سيبهم خليهم يخشوا. جاء فرعون البطران وماشي، وما هو البطران بحان ما يدري عن نفسه. سبحان الله. ما قال هذا بحر، هذا موسى أنا جربته عنده عصا تسوي أشياء ما يسويها أحد، هيا وقفوا بس خلينا نرجع. قال لا، ترى البحر انشق لي ما انشق لموسى، يلا ورايا. فلما وصلوا لجة البحر أوحى الله إلى موسى اضرب بعصاك البحر مرة ثالثة. فضرب موسى البحر فالجبل صار سائل. والشيء الذي نجى الله به موسى عذب الله به فرعون، إنهم جند مغرقون.